عسلامة عسلامة البنات، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم. وينكم البنات؟ لاباس؟ جيتكم اليوم فيديو كما تشوفوا، قلت لكم باش نهبط للسوق، حبيت نشارككم شنو فما شنو ما فماش. هذه البنات النصبة اللي نحكي لكم عليه، اللي شريت منه ال porte-papiers. اللي تبعوا الفيديو اكيد يتفكروا. ويبيع كل شيء، décoration، برشا برشا حاجات كيما تشوفوا البنات، كل شيء عندها، كل شيء. service doré نتاعي ما خذتها من عندها زاد لصحنا رمضان عمناو. عجبوني هذوما ال porte-bougies. وانا هنا جيتكم الذي اسمها يعني نصبة الجزائر، اللي يعرفوا في الفحص يعرفوا هذه، يبيعوا كل شيء متاع الجزائر. يا ودي خلي حتى العم. وهنا وريتكم الحوت، بسم الله ما شاء الله. وراو البنات صورت شوي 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 باش ما يطولش عليكم الفيديو، هاني كل مرة نهزكم البلاصة، نهزكم الكوا. هذه هي الغلة ما شاء الله. عسلامة عسلامة البنات، وينكم؟ لاباس؟ صحتكم لاباس؟ اش عاملين؟ جيتكم، خلينا نشوف ساعة يوري وجهي ولا لا. باهي هكايا normalement ça va. باهي جيتكم اليوم بالمشتريات نتاعي، شنو شريت شنو ما شريتش من البلاد. كيف ما تشوفوا، شريت هذوما للصغار. سامحوني بقيت ماشية جاية، علاش؟ على خاطر التليفون شاكه فيه ماهوش باقي يوريني في وجهي un message، كان يعني ما وراش وجهي راه مش مني انا البنات. باهي هاكم كيما تشوفوا على عين المكان. ها قهوتي تو هبطت، ما فطرتش الصباح، ما شريت بن البنات ما عجبنيش. اهو شريت داك يعني البوندان هذيك اللي حاسينو فيها كعب القهوة، هذيك لونها doré، ها وين الباكو مش متعزز ولا الاخرى، حسيتها خفيفة قهوتها. وانا كنت نستعمل في هذه البنات قهوتها عجبتني مش normal. هذه هبطت اليوم عاد شريتها، من الجزائر apparemment، هذه عجبتني قهوتها مشيت شريتها اليوم. هذه ب7000 البنات. لا يعني باش نفرغ هذيك ونفرغها فيها في بالي شريت هذيك في القهوة كحلة محلاها، هي قهوة حليب لي خفيفة برشا. حاسي البنات راسي بدا يوجع، وليت عملت اول حاجة قهوة وقلت بعطيك خلينا نشارك معاهم شنو شريت. باهي البارح هذوما البارح راهو البنات، هذوما البارح للصغار قلت باش نحطهم البارح مع الفيديو، خلينا نحطهم غدوه مع المشتريات وكهو. خديت هدايا زكريا. تعرفوا البنات الفريب غالي وما فيشو شيء. هدايا البارح بحدا يعني عنا احنا ينصبوا كان نهار الجمعة ورا الجامع هون ينصبوا كان نهار الجمعة. كي لقيت يعني ب1500 قلت خليني نشوف فيها الحق. لقيت اول حاجة لقيتها هو السروال هذا، قلت والله هاي جديدة النصبه. فرست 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 قريب نص ساعة ما خرجت هذم الا بالسيف، معناها ما فيها شيء، ما قال عليها 1500 لا ما هي شيء. واليوم ما في شو فيها اما غالي تو capuche، معناها انا نسترخصها ب5000 ولا ب6000 وهي راهي معناها ماهيش واو، ماهيش capuche. كهو خديت هذا زكريا البنات، وخديت له معاه السروال هذا، هو مش معاه يعني خديت السروال هذا، كل واحد خديت له سروال و capuche، سروال ومريول، سروال ومريول. هذا جديد الحق البنات، وزيد دفدوف كيما تشوفوا، هو باش يجيه طويل شوية البنات، اما ميسالش. وخديت هذا العبد الرحمن، خديت له المريول هذايا هنا البنات، لونه gris راه ماهوش ابلح، هو ابلح اما هو لونه gris. باهي وخديت له السروال هذا البنات كيما تشوفوا، خديت له السروال هذايا هاوينه بال bourse. باهي هذا شنو شريت من الفريب البنات، كهو من الفريب كان الحاجات هذه. باهي بالليل البنات على فكرة خليني نوريكم البارح الكيك كيفاش جاتني، خاطر قلت لكم غدوه نوريها معاكم، راهي جاتني محلاها. ها هي البنات كيما تشوفوا، راني باقية تو نفطر منها وفطروا منها الصغار. جربوها البنات. انا القوارص، الكيك سوي البرقدين سوي القارص، نحبها نحبها نحبها، مش normal. تعجبني انا، خصوصي في الشتاء تعجبني. به، والبنات صورت معاكم انا كيما قلت لكم الراجل هذايا بتاع الحاجات هذو، راني صورتها معاكم وشنو يبيع. معناها اكل خديت منه ال porte-serviettes. باهي، اليوم مشيت انا كي جايب كيما متاعي هذوك الدبابس نتاع ال bouteille نتاع الزيت، وليت خذيت منها باش نعملها زيت زيتون ان شاء الله. هيا البنات، صورت معاكم شنو عنده وشنو ما عندوش وكل شيء، اتاو تشوفوا. صورت زاده من البلاد كل حاجة منها شوي البنات. علاش؟ خاطر كبير راهو سوق الفحص كبير، صورت من كل حاجة شوي. هذه 15 دينار البنات. باهي، وشريت البنات الكويسات نتاع التاية هذوما، محلاه. شوفوا البنات، هذوما كعب على دينار البنات. تعرفوا معناها هو يبيع محلول الراجل هذا، كل مرة معناها يبدا service يحلو يبيعوا كعب، فهمتوني؟ عجبوني تاع كل يوم محلين. تي اخذ خذيت زوز. باهي، والبنات جمعة اللي فاتت، لا جمعة قبلها، مشيت للوليد هذايا خديت منه الكيسان هذو مع ال porte-serviettes. حاسيلو خديت معاهم الكيسان هذوما. هو كي يبدا مثلا service تكسر له ولا تكسروا له الصحن نتاعو، هو تكسروا له السلطة تاعو، يهبطه يبيع liquidation، حكاية يعني فارغة. نلقى عنده الكيسان هذو هما 6، لقيت 4 برك تكسروا الاخرين وتكسروا السوطاس نتاعهم. هما تاع قهوة كحلة، ما انا باش نعملهم تاع تاي. شوفوا محلاهم البنات. الكعبة على 1500، وليت خذيتهم الأربعة، عاد نسيتهم عنده. أنا قلت يا ممكن خليتهم، جيت نشري في حاجة خليتهم في بلاصة مشيو من بالي خلاص. عاد الجمعة هذه قلت زعما كي ريت جايب منهم، أما هكا بالكرسي لهنا وعريض يعني الكيس، كي ريتهم قلت زعما تفكرت وهكا كيفهم بالضبط، قلت زعما ما خليتهمش عنده. سألته قلت له يا اخي ما خليتش عندك؟ قال لي يسامرها هما راهم باقي نستنى فيك وقتاش تجي، قلت نعطيهم لها. وكهاو البنات، ولهنا الحاجة اللي اكثر حاجة هابطة عليها واكثر حاجة عندي، راجل موصيته يبيع في الفخار. هو عندي ال plante نتاع الصاله نتاعي تكسر لي ال bague نتاعها، المحبس نتاعها، وليت وصيته، كي وصيته قلت له جيبهولي blanc، على اساس باش يجيبهولي كي من هذا blanc، فهمتوني؟ يا اخي قال لي ما لقيتش راهو blanc، جاب هكا بال doré. قلت ما يسالش عطاونا خوه. هذايا البنات ريت مراة في الانستغرام عاملته بحذا لافابون تاع الكوجينه محليه، عامله فيه اكل نبته ذيك نتاع جلد النمر باش نعملها فيه، ريتها عاملتها محليها قديش عجبتني، حطيتها بحذا السباله بحذا لافابو. وهذايا البنات باش نعمل فيه ال plante، ان شاء الله تجيني هي فيها خفيف، ان شاء الله تجيني، خاطر انا اللي كان عندي كي من هكا فمو محلول معناها اللي نمثني هكا، هذايا ان شاء الله يجيني، sinon تو نقص فيه الخفيف. هذايا البنات ب 8000 خلاهولي ب 6000، وهذايا البنات ب 2500 ذاك هو صوم، فهمتوني؟ خاطر انا نعرف الراجل هذا ديما نشري من عنده. وكا هاو البنات، وشريت شوي مركز، شريت شوي كبده نتاع الدجاج، وكهو شوي دجاج البنات. وكهو لهنا نكونوا كملنا فيديو المشتريات والخبز وشوي نعناع، كهو هما حاجات فارغة. ولهنا نكونوا كملنا الفيديو نتاعنا، ان شاء الله تو نرجعوا للروتين نتاعنا، شنو باش نعمل شنو باش نعملش، طيب معاكم الفطور. والبنات راهو انا نفضل اني نجيكم مثلا مكثريتها بالوصفات، علاش؟ خاطر ديما تحير المراة شنو نطيب شنو نطيب شنو، نحس روحي ننفعكم خير بالوصفات. وكي تبدا تنظيفات كبيرة مثلا نعملها معاكم، sinon روتين كل يوم اطوي الفرارش مثلا، نقول انا حاجة بسيطة يقلقوا منها، ديما نعطيهم recette خير، نعطيهم شنو طيبت خير مثلا، نحس هكا انا وما نعرفش، اكتبوا لي انتم شنو مثلا، ولا مسحان، ولا مثلا نحس روحي حاجة مثلا ماهيش plus باش نعطيها لكم. نولي نقول خلينا نعطيهم وصفات كيما البارح week-end وكل شيء، نقول انا اكيد راهم باش يعملوا لصغيراتهم حاجة حلوه، راهم باش يعملوا نمش، خلينا نعطيهم معايا شنو عملت شنو ما عملتش. وكهو البنات، ولهنا نكونوا كملنا، وهاو باش نرجع لكم توا بالروتين. bye bye. ولهنا نرجع بكم البنات للفيديو. اكيد راكم شفتوا المشتريات. باش نعمل حسيلو لهنا. فهمتوني الوقت مخر، قلت خليني نعمل كمونيه في بالي باش نعمل حسيلو، قلبته الفطور خليتها عشاء، والعشاء هبطتها فطور، يعني قلبت خاطر ما عادش بكري باش نعمل كمونيه البنات. وراو كل واحد وكيفاش يطيب. انا مثلا هذه هي طريقتي، تجيني بنينه بها. تحبي تجربي جربي، ما تحبيش تعرفي عندك طريقتك مريكله معناها مساعدتك جربي بطريقتك، اما كل واحد وكيفاش. تو انا وكيفاش نعمل، حط شطير كعبه طماطم كعب وبصله، وحط معاها الكبده نتاع الدجاج البنات تتقلى شوي. غاديك حطيت يا اخي نقاها شوي، وليت زدت مغرفه نتاع قهوة يا اخي، زدت يعني عبارة شطر مغرفه كبيرة. وغاديك حطيت قهوتي بحذيل تو وانا نترشف فيها، ما نشربهاش الصباح، نبقى نهار كامل وانا نشرب فيها. خليتهم يتقلوا. والكبده البنات شوية خل اغسلوها، وشطير كعبه قارص ونغسلها، انا نفركها بالكدا، راني نغسلها بالنسبة للغسلين نغسلها بالكدا باهي. وانا وهي تتقلى شنو نحط فيها؟ نحط فيها شوية زعتر، كل واحد وكيفاش. انا نحطها شوية زعتر تعجبني انا فيها شوية برك، نحسها تنحي ريحه الدجاج انا زعتر. باش نفوح كركم وشوية فلفل احمر و تابلو كروية وثوم باش نهرسهم مع بعضهم، وملح فلفل احمر. لهني حطيت شوي مالحة، شوي سامحوني ريت الملح، شوي حلوة وشوي حارة، تجي مزوزه شوي. ولهنا حطيت الثوم والتابل والكرويه كيما قلت لكم، وخليتها تتقلى شوي بشكل قروسيه نتاع الطماطم تتنحى. ولهنا باش نمرقها عاد مرقه واحدة ونخليها تغلي على روح. ولهنا باش نمشي ننظم البيت هذيك. والله البنات في بالي يعني تليفون باقي يوري في وجهي، نعرفش يمكن ring light قصيرة ولا نعرفش. حاسيلو حطيت شوي قرآن، حليت الضوء شباك وحليت شوي قرآن. ولهنا باش نلم كالخضر، ريتوها كيفاش تصبح، ها على عينيكم كيفاش تصبح السما منظمة لهنا، ما فماش يعني فماش لا gratte لا فما لا حاجات هكا لا حتى شيء. لقاها كي تبدا فما حاجات هكا كلوها، خصوصي اخر الليل ساعات يجوعوا ياخذوا حاجة حلوة ولا حاجة يبقى على بلاصته. ولهنا باش نعمل لها هكا تنظيفه شوي. البنات شنو رايكم؟ انا نخمم والله اعلم معناها، وكل وحده كيفاش تراها. مرة نقول نخليها هكا، ومرة نقول عندي يعني جريري عالين، نولي ندورها بجريري عالين ونعمل لها يعني قاعدة عربي، وانا في الليل يعني نحي الجريري هذوك ونوقفهم على جنب ونحط هذوم اللي نرقدوا عليهم، خاطر هذوم مرتاحين راهو البنات، مرتاحين خير من الاخرين اللي يابسين. هذوك راهم كانوا هما بيدهم كانوا جريري عالين وقت معناها تلقينا ظلي نستنوا فيهم وقتاش يتيبوا يعني باش احنا نرقدوا عليهم، خاطرها احنا كنا نرقدوا عليهم في الصيف هكا. وبعدين راجلي قال لي علاش ما نبقوش ديما نرقدوا هكا، حس في روحي ارتاح لوطه. والبنات راني نجم نفرش غاديكا كليم، اخزروا الكليم حطيته فوق الجريري، معناه وعندي كلماوة اخرين. اما هذه جايبتها من عند امي انا، شو اسمها هي، اسمها على لساني، والله نسيت اسمها. امي شو اسم هذيك اللي عطيتيها لي؟ كان نفرش فيها في البيت الصغيرة. امي ايش نقول لك؟ ايش اسمها؟ moquette البنات. لما مشيت لها سالتها غادي قالت لي نغسل في المعون ما نسيبش في ايديا وما نجيش. عسيلو البنات نرضى هذيك يجي فيها يعني الوسخ الكل، ويعني وخير حتى كي تبز عليه حاجة ما تغيظنيش، فهمتوني؟ خير. اني نهار اللي نبدلها الحق ما عنديش حاجة نبدل بها كيفها، معناه ترسيلي مفرش كليم ولا زربيه ولا حاجة، هي تو هاي مزيت نضيف. ولا هنا باش ننظف ال couloir نعمل لها كنسه وكهو البنات. اذا وصلتوا للحد هذا متاع الفيديو البنات، فضلا وليس امرا ادخلوا اعملوا اشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، واعملوا متابعه، وحطوا لك القلوب المزيانين اللي كيفكم وال j'aime وكهو البنات. وهنا باش نعمل دوره للدبش مادامها الماء يرجع. وهي والبنات تو اليوم نعمل لكم في المونتاج قص حتى من الصغار هزيتهم ندوش لهم في دارنا. وهذه كمونيتنا البنات حضرت، نودكم ولا نشهيكم. زدتها قرايم فلفل وشوي كمون وزدت شوي وطفيت عليها البنات. هذا الخبز نتاعنا وكهو ولله الحمد البنات.